تصريحات بعض القيادات السلفية عن مسألة حرمانية انك تقدم التهاني للمسيحيين. والله انا عايز اقول لك حاجة يا معتز، عايز اقول لك ان الاشاعات الكثيرة التي عمالة تنطلق هنا وهناك تخليني يعني اللي انا متأكد ان حزب النور السلفي اكد ان احنا ما قلناش حاجه زي كده. ده اكد لبرنامج مصر الجديد، وقال لبرنامج مصر الجديد على كان حزب الاصاله، انا اسف، حزب نعم. الاصاله على لسان نائب رئيس الحزب. يعني انا في الاخر مش مسؤول عن اشاعات عماله تطلع للتهييج هنا وهنا. ولسه انا عايز اتكلم عن الاعلام النهارده بعد اذنك، يعني قلبي مليان، انا عايز حزن وضيق يعني من حاجات بيعملها الاعلام. وخليني اكون طالما فتحنا نقطه الاعلام يعني خليني اقول لك بمنتهى الوضوح، هل الاعلام مع الثوره ولا ضد الثوره؟ المفروض بيقول ايه؟ انه مع الثوره، بيقول مع الثوره. لكن لما تظهر كل حاجه بعد الثوره في صوره الشر يبقى انت من طرف خفي مع ولا ضد؟ يعني انت بتهبط المصريين وبتشعل الخناقه هنا وهنا، وكل ما الدنيا نبدأ نقول يلا نتحرك إلى الأمام تبص تلاقي برنامج إعلامي ويستضيف من هنا ومن هنا، وتبدأ الخناقة تقوم من هنا ومن هنا، رغم إن ما كانش فيه خناقة قبل كده في الموضوع ده. وتصر إنك تظهر الخلاف حول ناس بتفكر إزاي. يا أخي السلفيين بيفكروا كده. طب ما تسأله بتقدم لمصر إيه، بدل ما تسأله أنت عايز دقنك تبقى عاملة كده ولا عاملة كده. يا أخي هو حر في شكله. المهم ماذا سيقدم لمصر؟ إيه السطحية في العرض؟ إيه افتعال الخناقات؟ ايه اظهار الشر؟ ايه هل الاعلام ما بيشتغلش الا كده؟ هل احنا مش هنعرف نبيع مادة اعلانية الا على حساب تراب مصر، وعلى حساب دم المصريين، وعلى حساب اعصاب المصريين، وعلى حساب شغلنا، وعلى حساب ان احنا نعيش وناكل؟ هل مطلوب في الاعلام ان كل يوم والتاني نبص ادي خناقة بين سلفي وليبرالي وندخل مكالمات على التليفون لتسخين الخناقة؟ هل مطلوب من الإعلام تكبير كل ما يؤدي إلى الصراع؟ وهنعرض لكم شريط الفيديو دون علشان نوريكم مزيد من الاحتقان ومزيد من الغضب. قد يغضب مني الإعلاميين وقد يغضب مني أصدقاء بس مهم الكلام بس أنا وأنا داخل النهاردة وأنا جاي من العمرة اللي أنا جاي منها عندي نية حاططها. أنا ساكت بقالي فترة، وساكت بقالي فترة عشان ما ادخلش في صخب الصوت العالي فيه. انا ما اعرفش اعمل كده. وعلشان لما تهدأ الصخب يبقى في حد محايد ما دخلش في الخناقه الناس تسمعه. عشان كده طلعت معاك النهارده كويس قوي عشان كده ساكت بقالي شهرين او شهر وشويه بس شغال وعمال وهحكي لك اشتغلت في ايه. لكن ما بطلعش في الاعلام علشان انا مش موافق على اللي بيحصل، عشان اللي بيحصل ده بيهد قيم وبيخوف شعب وبيقسم مصر الى طوائف، والاعلام مسؤول عن كده. والناس اللي في الاعلام اللي بتعمل كده في برامج توك شو او غيرها هيتحاسبوا يوم القيامه، وربنا هيسالهم سؤال شديد اشد بكتير من سؤال صليت ولا ما صليتش، سؤال فتنت ناس وسببت في دماء ولا ما سببتش. الفتنه طبعا الفتنه اشد من القتل. احنا حافظينها كده مثل. واعلام الاثاره من وجهه نظرك يسبب ويزكي روح الفتنة دي ويتسبب في مشكلة تعيشها مصر إلى الآن. الإعلام مسؤول على الأقل عن 50% من هذه المشكلة. بس ممكن حد يرد عليك دكتور عمرو يقول لك الله، أنت مش شايف أن الأحداث متحركة جدا وساخنة جدا، ولذلك صح الإعلام في بوصلة كده بتروح ناحية السخونة؟ صح يا معتز. لكن خليني أسألك سؤال. ألا يوجد في مصر إلا كل ما هو شر، إلا كل ما هو سيء، إلا كل ما هو فتنة؟ أم هناك أشياء مضيئة رائعة؟ أكيد طبعا 100%. يا معتز أنا أقول لك في اللحظة اللي احنا قاعدين مع بعض فيها دلوقتي في ناس مخلصين في مصر في يعني مجالات مختلفة عاملين بيكونوا مجموعات من أجل نهضة مصر. في مصريين بيسافروا بالطيارة يجوا يقعدوا يوم عشان يشارك في اجتماع من أجل رؤية لمصر. أنا أعلم إن في ناس في المجتمع المدني قاعدة دلوقتي بتتقابل كل يومين والتاني سايبة أشغالها عشان تقعد مشروع للمجتمع المدني لتجميع الجهود. ليه الإعلام ما بيركزش على دول؟ في فكرة عظيمة اسمها تروس. شوف الكلمة عميقة قد إيه. تجميع المجتمع المدني وبيتجمعوا وما بيتخانقوش
وناس كبار وقمم وبيتجمعوا من اجل فكره تروس. في احزاب شغاله على موضوع النهضه، وانا اعرف ان المهندس خيرت الشاطر شغال على مشروع للنهضه وجامع 100 واحد عمالين يطلعوا مشروع. في مراكز ابحاث شغاله في مشروع النهضه. مشروع النهضه ناس كتير شغاله فيه. لماذا الاعلام لا يظهر الا الخناقات؟ ما يظهر دول. في مبادرات كل فين وفين لما بنشوف الاستاذ محمد صبحي يجيبوه عشان اللي عمله في العشوائيات. في مؤسسات، فين صناع الحياه؟ وانك تقول زي ما بنظهر دي انا عايز اقسم الشاشه نصين، ادي اللي بيطلع هنا وادي صناع الحياه بيعملوا ايه في مشروع انسان وفي محو الاميه وبيشتغلوا في ايه، ادي بنك الطعام، ادي مصر الخير، ادي جمعيه رساله. في الاف الشباب بيشتغلوا ليل ونهار. هل مصر بعد ثوره 25 يناير لا يوجد فيها الا كل ما هو مخيف؟ لا. طب يبقى فين الاعلام المحايد؟ اين؟ سامحني على انفعال. بالعكس انا مبسوط بس انا انت بتقول، لان انا بقول بقالي مده وبقول يعني هتطلع كلمه الحق بس الصخب يهدى. هل الاعلام المحايد ده، وانت راجل اعلامي كمان دلوقتي يعني ليك باع طويل في البرامج وفي مخاطبه الراي العام عن طريق وسائل الاعلام، هل ده يلقى القبول عند المشاهد؟ ولا المشاهد يحب ويفضل يشوف خناقه ما بين سلفي وليبرالي؟ خليني اكون صريح معاك. لا يؤجج الخوف. المشاهد بيتفرج عشان خايف، مضطر يتفرج عشان خايف. ولعلمك هناك من الاعلاميين من يقول الان احنا كلنا واقفين في طابور الخناقه. فين طابور البناء؟ انا هذه الكلمه سمعتها من احد الاعلاميين المشهورين. وهو بيقول كده، احنا كلنا واقفين في طابور الخناقه. كل يوم بالليل مصر بتتفرج على الخناقه. فرجني يا سيدي الخناقه النهارده مين بيتخانق مع مين؟ ومحدش بيقول فرجني مين بيبني. انا اكتب لك ورقه استاذ، يعني شايف الورقه دي؟ الورقه اللي انا كاتبها دي اسامي ناس شغاله في مشروعات للبنى. في مشروع اسمه اهل مصر، سمعت عنه؟ لا ما سمعتش. اهل مصر دول ناس عايزين تقدم في الاعلام، والله العظيم مستعدين ينفقوا كل ما يملكوا عشان يقدموا في الاعلام صوره جميله. في مشروع مصرنا اللي عمله وائل غنيم وتجميع. ولاحظ حاجه عجيبه جدا، الناس اللي بتتجمع على الخير دلوقتي وعلى البنى، وخلي بالك ورموز كلهم، ممكن كل واحد يقول كان قبل كده يقول لك لا انا لوحدي، انا ما اتجمعش مع حد. لا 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 انا قامه لوحدي. كله دلوقتي بيقول لك يا عم نقعد نشتغل مع بعض. انا موجود في كذا فكره من هؤلاء، مش موجود مش ريس. انت قلت من شويه جندي النهضه. انا جندي النهضه. أيوة. مش مهم الاسم. تخيل يا معتز بتتكلم على كل كيان من الكيانات دي، وانت هتقولي طب والكيانات دي فين؟ هو الاعلام مهتم؟ هو الاعلام عايز يظهر دول؟ الاعلام عايز يظهر الغناء. الاعلام المصري غير محايد. والاسباب انا مش شغلتي اتكلم في الاسباب. لا انا عارف الاسباب، انا عارفها. انا مش شغلتي، لكن انا بقول للاعلام المصري ولبرامج التوك شو، انا جاي النهارده عندك اقول كلمه حق. مش عايز حاجه، انا مش عايز حاجه. بتقول لهم ايه؟ بقول لهم اتقوا الله، الحساب شديد يوم القيامه. وكل برنامج هتعمله من اجل مزيد من التسخين تحت شعار عرض الحقائق دون ان تظهر جانب ايجابي لمصر، انت هتتسأل يوم القيامه سؤال شديد من ربنا. لكل من يتبع اسلوب اعلام الاثاره. اعلام الاثاره والتفريق، ثقافه التفريق، مش ثقافه لم الشمل. مش ثقافه. شوف انت عرضت تقرير من شويه عن محمد وحنا، صحيح مش كده؟ شو إيه عايز تقول ايه في التقرير؟ عايز اقول ان احنا شعب واحد، مش كده؟ بس كده. طيب لما تطلع لي وتقول لشاب سلفي انت بتكره المسيحيين، فيقول لك بكرههم، فتقف الخناقه. اولا ليه جبت اللقاء دون؟ ثانيا ليه سالت السؤال دون؟ ثالثا هل احسنت اختيار الضيوف مع احترامي للجميع؟ في حين ان المداخلات اللي دخلت بتقول احنا مش موافقين على الكلام ده. وفي ناس بتخش في مداخلات بتقول انتوا ليه بتعملوا كده؟ ليه بتعملوا فينا كده؟ انا شايف ان اللي بيحصل ده حرام، حرام، ما ينفعش. رسالة قوية قوي. اسمح لي ان انا اخد فاصل وارجع اكمل.